اللباس الوطني الاصيل. كي تقول لي هذايا تونسي تونسي، انا كي client كي يمشي لبرا الخارج ويلبس لي جبه تونسية وشاشيه تونسيه، من بعيد يقول لك هاكا ولد بلادي تونسي. الكبار اللباسه في تونس لهنا كلهم ذاقوا من صبيبات، بداهم رئيس الجمهورية والوزراء والمسؤولين رجال اعمال، الشرايح الكل نتاع الشعب التونسي كلهم يعرفوني بكل خير. ثم crise وقع على جدة الاستقلال، نقص شوية اللباسة، مشى وقتها فهمنا، خرج قانون وأن اللباس هذا ما عادش يساعد الأمور الإدارية، ماهيش نتاع إدارة. بدت معطيات، رخت شوية الصنعة. بعد في الثمانينيات بدأت تترجع في الروح نتاعها. توا تراجعت، هي تراجعت، نقصت شوية على قبل. مناش نقصت؟ اليد العاملة نقصت، فقدت شوية، الترويج نقص ما عادش كالعادة، وزيد المواد الأولية مفقودة. الجبة هذه فيها برشا أنواع، كما الكساوي السوري، برنوس الجريدي، الجبة المقردش، الجبة السوستي، الجبة الحرير، الجبة القمراية، الجبة السكوذة. ثم أقمشات أخرى نتاع نسيج ميكانيك كما القبردين، كما الملف، كما الدرمي، ثم سوبر 120، هذوما يتعاملوا زاد يتلبسوا. تريسا زاد أنواع، ثم جبة simple تبدا عادية فيها حرج، هذاك لباس يومي، وثم جبة نتاع عشوية مثال، هذيك عملها مرشات ولا زليزية. راهو اللباس التونسي ماهيش الجبة، هي الجبة وما حاولها. عندك الزوز بداعي هذوما تلبس تحت الجبة، ثم الفرملة وثم البدعية وثم المنتان وثم الجبة وثم السروال وثم البرنوس، هذوما 6 قطاع، هذوما لباس شتوي. مراحل هي تعدى المرحلة الأولى تكون الفصالة نتاعها باش تفصل الجبة، ومن بعد ذاك الحرج هذاك ال ruban هذاك يتسمر، ومن بعد تمشي البشمار، ومن بعد يجي خدمة التالي الزينة نتاعها. لما تخدم الجبة لما يكون القماش نتاعك موجود من الحرير منسوج، والحرج نتاعها اللي باش يركب على الجبهة يكون زاد هو موجود، هذاك زاد في خدمة. الجبة هذه جبة تونسية هي أصيلة، فماش لا في المغرب لا في الجزائر لا في فرنسا، ما هيش موجودة في حتى بلاد. إذا كان لقيت الجبة بالشكل هذا راهي مخدومة في تونس. هي تو مدثرة وماشية للانقراض، باش تنقرض جملة واحدة، يجي نهار وتوفى. إذا كان ما ينقذوهاش توا باش يجي نهار وتمشي. الأربعة من الناس اللي مازالوا مشاو هما، شكون باش يرجعها الصراحة؟ هذه جبت، هذه يضربونها، وماذا بينا ما تنحاش هذه جبهات، خاطر تراثنا نحافظوا عليه كيما نحافظوا على المعمار، نحافظوا على تقاليدنا وتراثنا.